التراث الغنائي اليمني يعتبر من أثرى وأغنى الكنوز التي يفوح عبقها في أرجاء الوطن العربي. وحظيت أعمال الفنان محمد شجون بمتابعة جماهيرية كبرى. معنا في الاستوديو الفنان محمد شجون، فنان يمني مختص بآلة العود. صباح الخير وأهلا وسهلا بك. صباح النور، أهلا بكم. صباح الخير، أهلا بك في الجزيرة هذا الصباح. كيف وجدت تفاعل الجماهير، سواء الجماهير التي تعرف الموسيقى اليمنية والجماهير الأخرى؟ كيف كان هذا التفاعل وأنتم تقدمون هذا العزف والنشاطات والمشاركة بالفعاليات؟ بصراحة كان التفاعل يعني جميل جدا، وكان الحضور مش عربي فقط، عالمي، ومما كان دافع معنوي لنا إن احنا نواصل بشكل مستمر. والحمد لله لقينا يعني تجاوب من الجميع يعني. وبهذه المناسبة طبعا نشكر دولة قطر الشقيقة على استضافتها لنا في هذه المناسبة العظيمة، والتي لم نلقى مثلها مثيل يعني في العالم أجمع. أكيد يعني هذا التنظيم. وقطر بصراحة يعني نعتبرها تعتبر إدارة ناجحة بكل المقاييس. طبعا، وهذه بشهادة جميع من أتى إلى دولة قطر واستمتع وما زال يستمتع بهذه الفعاليات على هامش المونديال. بالنسبة لكم، ما الرسالة التي تودون من خلالها أو تودون نشرها سواء للعرب أو لغير العرب بالاستفادة من هذا المونديال فيما يخص التراث والثقافة اليمنية؟ رسالة أتمنى من الجميع